طبعا يا حبايبي كلنا عارفين ان الزبادي اليوناني ملمسه بيبقى ناعم وكريمي وجميل جدا. بصوا الزبادي اليوناني اللي انا عملته ده شكله ايه، بصوا ما شاء الله جميل جدا وناجح وروعه. بصوا شكل الزبادي ملمسه ناعم زي اليوناني بالظبط. بصوا انا عملت الزبادي اليوناني ده من كوبايه زبادي اهو، طعمه تحفه ورائع. بصوا جمال، ولا في ميه ولا اي حاجه. بصوا يا حبايبي خاتم ومفيهوش ولا نقطه ميه. انا عملت الفيديو بصراحه بس جميل جدا جدا. اتمنى يا حبايبي تجربوه، ويلا نشوف نعمل ايه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وانتوا بتشوفوا الفيديو. بصوا يا حبايبي انا عملت الزبادي اليوناني ده بس ما صورتهوش، بس حبيت اشارككم الفكره. اي زبادي عايزه تعمليه وعاجبك في السوق، يعني مثلا زبادي يوناني، زبادي بلدي، زبادي اللي هو المعلب دوت، اي زبادي بتحبي طعمه سهل تعمليه في البيت دوت. جبت كوبايه زبادي يوناني وعملته في البيت. اي زبادي بياخد طعم الزبادي اللي انتي حاطاه خميره للبن. فالزبادي ده يا حبايبي زبادي يوناني ناجح وجميل ازاي. شوفوا الكوبايه ما فيهوش نقطه ميه، عملناه بالزبادي اليوناني بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. لقيته ناجح وجميل، حبيت اجربه، ولما نجح قلت اشارككم الفكره دوت. زبادي يوناني، جبت علبه وجبت كيلو لبن حليب، وبعدين دفيت اللبن وعملته معامله الزبادي زي ما انتوا شايفين. اتمنى تجربوه، هيعجبكم جدا. اي زبادي تحبوه اعملوه. يلا باي باي.